السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله جبنا لكم واحد الفيديو ديال شي خبيزات واعرين، كيجيو واعرين بزاف بزاف. عندي هنا 6 الاكوس ديال الفرص، وجوج كيسان ديال السميده الرقيقة ماشي الغليظة. عندي معلقه ديال السكر، قبصه ديال الملح، كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت، الخميره الفورية معلقه ونص، معلقه ونص ديال الخميره الفورية. كنعجن عجينتي. هنا عجناها بالخلاط كهربائي ولا عجناها بيديك، يعني ماشي مشكل، بحال بحال، يعني كتجي العجينة واعرة بزاف، يعني ما شاء الله كتجي رطبه. كندهن بشوية الزيت من الفوق، كنحطها في واحد الاناء. كندير عليها سلوفان غذائي ولا البلاستيك ولا قطع من البلاستيك. يعني كتجي رائعة بزاف ما شاء الله. نغطيها بوحدة القطعة ديال المنديل وغنخليها تخمر ترتاح شوية، يعني على ربع ساعة ولا 15 دقيقة ولا 20 دقيقة. هاد 6 الكوسان، 6 ديال الفرص وجوج ديال السميده الرقيقة اللي كنديروا بها الحرشه، يعني كتجي شي خبيزات رائعين بزاف بزاف ما شاء الله عليهم، كيجيو ما شاء الله. يعني العجينة ديالتنا هي خمارت. كتجي ما شاء الله. يعني ما كتلصق ما والو، يعني كتجي العجينة ما شاء الله. الا دهنتها شوية الزيت راه ما كتلصق ما والو في سطح العمل. هنا كنقطعها بالقطع اللي بغيت، انا درت غير الخبيزات غير صغيورين. يعني هاد 6 الكيسان ديال الفرص وجوج ديال السميده عطاوني 7 ديال القطعات ديال الكويرات. غنكورهم ونخليهم يرتاحوا شوية باش يتسرحوا لينا بسهولة. يعني بنادم الا كان يدير نفس المقادير، يعني 3 الكيسان ديال العنبه ديال الفرص وواحد ديال السميده، الا بغى يدير نفس المقادير. انا درتهم غير على حساب السحور، كيجيو رائعين، كيجيو رطبين مفشين مزيان. تقدميهم في السحور ولا تقدميهم مع الحريره، كيجيو رائعين بزاف بزاف، يعني ما شاء الله. كنكورهم هكا في السميده، يعني كنقرصهم في السميده رقيقه باش عجنت السميده، باش عجنت، باش قرصت. باش غنكور الخبز ديالتي وغادا نطلقها. كتجيني سهلة بالدلاك بحال هكا، بواحد الدلاك صغير ولا دلاك كبير اللي كان، باش كتجي مقاده من الفوق بلا ما يدخلوا فيها الصبعين ديالنا. كنبقى نرش شوية السميده وكنطلق غير شوية بالدلاك، غير شي شوية، يعني كتجي بسهولة مطلوقه بالدلاك حسن ما كيدخلوا فيها اصبعنا. كنعاودو كنديروها عاوتاني بالسميده. بحال هكا قلبوها ملي كتطلقوا هكايا الخبيزه ديالكم، قلبوهم باش الفوق، باش ما تقبلش القشرة ديالهم ديال الفوق، باش ما تلصقش فيها السميده. الا قلبتيهم بحال هكا كتولي ديك القشرة ديالتهم رطبه، ولا دير ليهم البلاستيك غذائي باش كتلصق فيهم السميده. اما دير ليهم البلاستيك اما قلبيهم باش كتبقى الجلدة ديالتهم الفوقانيه كتكون رطبه وكتدخل فيهم السميده بسهولة. شتي ملي كنقلبهم وكن نقلبهم على وجههم وندير لهم السميده كتلصق فيهم، كتلقوهم غير بشوية بالدلاك وتدردروا السميده عليهم وكتحطوهم في الطاوه، الطاوه ديال الفران، نيشان الطاوه ديال الفران، ما كديرهمش في المنديل ولا شي حاجة، كديرهم direct في الطاوه ديال الفران. شحال ما هزت لك الطاوه ديال الفران، يعني شحال ما هزت لك، يا 3 يا 4. انا هزت لي الا كانت الطاوه كبيرة غادي تهز لك 4 ولا اكثر، الا كانت صغيرة غادي تهز لك 3. المهم ديرهم في الطاوه نيشان، كتحطو كتهزو من تما الطاوه، ما كدهنيها ما والو. انا كنمسح الطاوه مزيان، كنحطها نيشان في الطاوه، كتبقى هكاك، يعني الطاوه ما كندهنها لا بزيت لا والو، غير ديك السميده باش كتقرصيها فيهم صافي. انا غندير معكم هادشي كامل باش تفهموه مزيان. يعني كيجيو شي خبيزات ما شاء الله، يعني رطبين وفشين زوينين بزاف بزاف، تقدميهم مع الحريره ولا تقدميهم في السحور ولا في اي وقت، كيجيو رائعين يعني ما شاء الله. هالخبيزات ديالنا طابو تبارك الله، جاو زوينين، نتمنى لكم تجربوهم، قدمناهم.